السلام عليكم خاوتنا جيراننا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا كيما ال côté 80 79 78 75 74 73 71 72 72 76 و 77. هنايا الحالة راهي مضامية من هيك اللي بقات شوية جهة 75 74 73 71 و 72، مازال شوية خدمة راهم يخدموا حاصل. mais هنايا الحالة راهي مضامية، والحاجة المليحة انه شركة عواق بدات تدير في الزيت تاع القدرون جهة 67 68 69 70 هكذا. خاوتنا ان شاء الله فيها خير باذن الله عز وجل. ليك الحالة بدات تبان ما شاء الله، الحمد لله يا ربي، الله يبارك لنا. تشوفوا الخدمة جهة la digue، الخدمة راهم لحقوا، راكم تشوفوا هنايا راهم ب 0.40 راهم لاحقين حتى لهنايا، حتى ال bâtiment 80. لا الحمد لله يا ربي، الطريق راهم فتحوها ما شاء الله. كما قلنا لكم راهم يديروا في التزييت تاع القدرون. مليك راهم يخدموا ما شاء الله. هاي خاوتنا جهة 67 68 69 70 هكذا راهم يخدموا هنايا. لا يبان الحالة وبدا القدرون هنايا ما شاء الله، الحمد لله. لا نبدا الزيت غدوة ان شاء الله يديروا القدرون بإذن الله عز وجل. هكذا خوتنا حاوسطات فينا وحدانيك الحمد لله. لا ما ينفيني الحالة ما شاء الله، مازال غير الزيت، هم بداو الزيت هنايا بإذن الله. دوك تنطلق لهنا الخدمة جهة 63 اللي دائما يقول لك يا ودي 63 وتجوزوا عليها هكذا. هم داروا لها béton imprimé هنا من تحت، الجهة التحتانية هم داروا لها béton imprimé. عليك 63 ما شاء الله. جهة القدرون هنا تاني كم غلقوها من هيك باش يبداو يديروا الزيت. الحمد لله الحالة راهي بدات تبان هنايا، كي بداو الزيت هنايا الحمد لله. عليك جهة 64 65 66 ولا 67 67 67 65 67 68 69 70 او من هيك. ليك تاني كام béton imprimé راهم كملوه من هيك. جهة 70 راهم يخدموا فيه، هم راح يديروا ال béton imprimé تانيك. ليك لا الحمد لله يا ربي. انا نديرو هكذا des vidéos خفاف، ما تقولوش خاوتنا باش هاكو rapide ولا باش ما نصوروش الخدامين باش ما يزعفوش علينا تانيك. هكذا خاوتنا هنايا كيما هنايا 64 راهم خدموا دروج 65 تانيك. هذا الحالة راهي ناشطة الحمد لله اليوم، الله يبارك. حتى la digue راهي تخدم في البيبي، راهي تكمل جهة المسيد، راهي طالعة. دوك تاني كنديرو فيديو خفيف لتم ان شاء الله. اشغال الغاز مازالها متواصلة الحمد لله يا ربي. هكذا خوتنا بارك الله فيكم.